صدمة كبرى، like really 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 صدمة صدمة، مش الأشياء اللي صدمتني أول ما جيت لألمانيا. صدمة كبرى، like really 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 صدمة صدمة مش عادية. أنا لتو عايشة ومصدومة فيها. كي تبدا البنت عندها boyfriend، okay، تبدا ألمانيا عندها ال boyfriend نتاعها، معناها يقسموا الفاتورة، يعني بعد الأكل هو يخلص معناها فاتورته شو اكل، وهي تخلص الفاتورة نتاعها. ما عندهمش هذيك نتاع انا والله يا خلي انا شو نخلص. اذا انت اصلا حسبت وانت مع الماني، ما تتخيلش منه المرة الجاية هو اصلا باش يحاسب عليك. No، ما عندهمش ال culture، they don't do it. ولما الماني يعطيك فلوس، مثلا يعطيك 20 سنت، 20 سنت هي 20 فرنك يا سيدي، يعطيك 1 اورو، 1 اورو، يقول لك وقتاش باش ترجعهولي. ما عندهمش هكا نتاع لا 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 لا، يعني exact وأبعد الحدود، لين الحدود هذيك تقلقك. عندهم تحس بالرسمي ثقافة أخرى completely على الثقافة العربية الإسلامية متاعنا اللي إحنا تربينا عليها، فكون محضر روحك لهذه الصدمات. Bye.